السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله نشوفوا كيف نستعملوا وننستاليو لامبريمون تاع كودابار اكسبرينتر 350 في كما راكم تشوفوا هنا 350 البوطون دوفرتير منا كليكيو عليه تفتح لنا لامبريمونت فيها ان سيبور تاع بابي تاع كودابار تاع الرولو بلاصيو الرولو ديما تاعو يكون من الفوق. عندنا هنايا زوج سنات البابي لازم يفوت تحتهم ريقلوهم باه البابي ما يخرجش اغوش يا دروات كما راكم تشوفوا. ريقلو الرولو تاعنا ونغلقوه. البوطون داليمونطاسيون من اللور زيرو نشعلوها نركبو لي كابل الشارجور تاعها فيها 3 فيش il suffit de suivre le flash câble d'imprimante كي تشعل بالبلو يتسمى اي بي كونفيغوري كون باغ اكزومبل اون كا ديرور باغ اكزومبل ماشي مسكره مليح ولا كاين مشكل في البابي ولا يشعل ليرور. البوطون فيد هذا كي نكليكيو عليه يخرج انيتيكات كي نعاودو نكليكيو عليها يدخل. بور تيستي لامبريمونت بلا ما نركبوها في الميكرو نطفيوها نخليو يدنا على البوطون فيد نشعلوها 3 سكوند ونحيو يدنا على فيد تخرج لنا اون باج دو تيست بلي لامبريمونت ça marche bien. نروحو دوك نستاليوها في اللوجيسيال كليكيو سير الدرايفر 350 بي دوبل كليك اي اكسبت سويفون وي. بور ايفيتي لي بروبليم تكنيك من الاحسن كي نركبو البور اي اس بي نخليه في لو ميم بور يعني ايفيتي دو شونجي لو بور اي اس بي. لي زامبريمون تاع التيكي و تاع كودابار كامل عندهم لو ميم بروبليم يعني il vaut mieux de ne pas changer le port USB. نستناو حتى يديتيكتي البور اي اس بي نخيرو لامبريمون تاعنا 350 بي suivant سي بون. كمل الانستالاسيون نروحو للبانو دو كونفيغوراسيون بيريفيريك اي امبريمونت نلقاو لامبريمونت تاعنا اكسبرينتر 350 بي نروحو نريغلو لا ميزون باج دوبل كليك المني امبريمونت بروبريتي خصائص نروحو للمني الاول جينيرال ونجيو لهنا بريفيرونس الاعدادات البروميي بوطون ميزون باج هنايا بار ديفو يجي فيه 76 ملم في 101 ملم نديرو ايديتي. ليتيكات اللي رانا نستعملو فيها يقول لها 20 يعني 40 ملم فوا 20 ملم او يترسم هنايا. نزيدو نروحو للسيبور نخيرو ايسي ايتيكات افاك اسباس يعني بين ايتيكات و ايتيكات كاين 3 ملم ابليكي اوكي. نمبريمي دوك اون باج دو تيست تخرج لنا اون باج فيها مكتوب فيها تيست كما راكم تشوفوا معايا تيست. دي فوا كاين ان بتي بروبليم تكنيك وين ليتيكات تخرج صغيره بزاف. كيفاه نديرو نروحو للميزون باج اوبسيون افونسي اوبسيون دي بيلوت ونكوشيو لو ديرني شوا ديزاكتيفي لو بارطاج دو لا طاي ابليكي اوكي. ماتنون ندخلو اللوجيسيال نفتحو اللوجيسيال
passer admin, entrée ou bien confirmer. نروحو للستوك par exemple نحبو نمبريميو ان كود ابار pour n'importe quel article. نكليكيو sur ce bouton pour le réglage. هنايا نقدرو نمبريميو نكتبو ان اونتيد pour l'étiquette، يعني ميساج يتكتبنا من فوق l'étiquette و ان ميساج من التحت، ومنا نخيرو لامبريمون تاع كود ابار. في الحالة تاعنا هذه هي اللي تمشي 350 بي. منا نخيرو ليكزومبلير اللي نحتاجوه باغ اكزومبل ديزينياسيون كود ابار بري بي، يعني نمبريمي الاسم كود ابار البري تاع البرودوي البي هو الميساج هذا. نجربو كليكيو سير سو بوطون، منا يخرجنا الريفيرونس لا ديزينياسيون يعني الاسم تاع المنتج كود ابار البري والبي هو الميساج اللي نكتبوه من التحت. نتستيو دوك لامبريسيون، نخيرو لامبريمون تاعنا، يخرج لنا ليتيكات تاع الكود ابار كيما راكم تشوفوا معايا. نقدروا نستعملوا البوطون هذا تاع لامبريمونت بور اكتيفي لامبريسيون ديريكت ou bien l'impression automatique. نوليو نكليكيو sur ce bouton bien لو راكورسي كلافي F8، نكتبو باغ اكزومبل حبينا نمبريميو 10 ولا 20 ولا 30 ونونسيو العدد اللي تحتاجوه. نكليكيو سي اونطريو بيا F8 يخرجوا لنا نديرو له واجدين رابيدمون. كاينه اون اوتر اوبسيون نقدروا نجيو لهنا الريغلاج. عندنا هنا فيشي وورد واجد نقدروا نكتبوا فيه واش نحتاجو ونمبريميو من كود ابار، يعني نستغلو لامبريمون تاع كود ابار بور امبريمي نابورت كوا من الوورد. تري براتيك. نقدروا نكتبوا النيميرو تاع التليفون، سولد، اي حاجه، بري، حاجه كبيره هكذا، حاجه بيرسوناليزي، اي حاجه نكتبوها من الوورد. Merci pour votre attention. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rendez-vous Inch'Allah au prochain vidéo.